مرحبا بكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. الوغ جبت لكم اليوم اون ريسيت جوست مانيفيك، دي ميني بوش au chocolat. Si on peut les appeler comme ça, oui, c'est des mini bûches. Alors, واش فيهم هادوما؟ فيهم طبقة تاع جاتو وفيهم اون موس au chocolat. وانتر الطبقة تاع الجاتو ولا موس au chocolat فيها هكا واحد لو كروستيون، باش يمد لنا غير هذاك لو كوتي هذاك اللي يقرمش. الوغ راح يجي ان ديسير تري فري تري ليجي. انا في الجاتو تاعي اكتفيت غير بزوج شيكولات، شوكولا اولي اي شوكولا نوار. لو شوكولا بلون ما خدمت به باسكو ما ياكلوهوليش. مي سيت نبسط لكم الطريقه، تبعوا غير لا فيديو حتى الاخر. جو في اسيي دو بيان اكسبليكي. المقادير راح تلقاوهم كامل مكتوبين في صندوق الوصف بيان ديتايي، باسكو انا خدمت بالنصف الكميه. فوالا، راح نبداو اولا بلا موس والشوكولا تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، شاك تابلت دو شوكولا لازم لها une petite bouteille تاع لا كريم entière 30% de matière grasse. ça c'est très important باش تطلع لكم وتشد لكم. دو في دو جيلاتين، اذا ما عندكمش لا جيلاتين تخدموا ان باكي داغار اغار، ان باكي لكل بوتاي وكل تابلت دو شوكولا. فوالا، تما شاكوش هذا واش لازم لها البنات. اذا ما كنتش رايحين تخدموا اون كونط كونتيتي دوري كيما انا قسمت المقادير، تقسموها على زوج ولا على ثلاثه انتي والكميه اللي راكي حابتها. الوغ دوكا راح نطلعوا لاموس والشوكولا تاعنا. لا بروميير dans un récipient راح نضربوا هذيك لاموس entière، لا كريم ليكيد entière 30% de matière grasse. بعد ما تكون في فريجيدير تكون بارده مليح مليح، لا قدرتوا تدخلوا لو بول و لو باتور تاعكم لو ريفريجيراتور هو تاني، هكا تتاكدوا بلي تطلع لكم. الوغ كيما راكم تشوفوا لهنا لاموس تاعي طالعه تري بيان. دوك ندوب لهنا كيما راكم تشوفوا راني حكمت باكي تاع اغار اغار درتو في لاموس تاعي. شاك فلاكون لازم له لو باكي تاع اغار اغار تاعو باش تتاكدوا بانها راح تحكم وما تحبط لكمش. هنا كيما راكم تشوفوا راح ندوب الشوكولا تاعي سواء في الميكرووند سواء او بان ماري. راني فتت الشوكولا تاعي دون ان ريسيبيون ولا دون ان بتي بول، وراح نغلي تما نسخن بيان لا كريم ليكيد تاعي. نحكم لا كريم ليكيد ندفقها فوق الشوكولا ونحركها هكا الشوكولا تاعي تكون دايبه. واذا حبيتوا تقدروا تخدموا بالميكرووند. Dans un petit bol le chocolat au lait et dans le deuxième bol chocolat noir. Oui, t'as que tu as du chocolat blanc, dis un troisième bol ou dis fait chocolat blanc. هنا لا راكم تشوفوا مليح البنات، عندنا لو شوكولا نوار قل من الشوكولا اولي، باسكو هي لا غروند كوش هي اللي حنا نخدموها بلا موس الشوكولا اولي، وهذيك شوكولا نوار راح نديروها غير تبقى صغيره داخل لي ميني بوش تاعنا. باسكو كوميم شوكولا نوار قاطع، فوالا باش ما يقهمناش. هذه هي. دوك لهنا راح نخدم لو بسكوي تاعي دون ان ريسيبيون. راني درت نورمالمون زوج حبات ولاد الدجاج، دوك تشوفوني زدت حبه. هنا كنت صايمه، كنت شويه مطروشه. الوغ زوج حبات ولاد الدجاج بالسكر نضربوهم مليح حتى تجينا اون موس. نزيدو نغربلو لا فارين بلا ليفور شيميك. ديجا راني درت معاكم لو بسكوي هذا بيان ديتايي في لا موس في الجاتو سيترون تاعي اللي تلقاوه قبل هاد لا فيديو. وبيان سور غير نبداو نخدموا هاد لو غاتو تاعنا ولا هاد لو بسكوي. نكونوا شعلنا لو فور تاعنا ا 180 دوغري. هاد لو بسكوي هذا ما لازمش يزيد كتر من 5 دقائق، باسكو لهنا درت غير زوج حبات ولاد الدجاج، ما تزيدولوش كتر من 5 دقائق، جوست يبدا يتحمر ونحوه بالفور تاعكم.
وحاجة تانية اللي لازم تعرفوها البنات، هاد لو جاتو لازم توجدوه بيان على لافونس، دو بريفيرونس اون جورني على لافونس. وعلاش؟ باسكو راح يتطلب منا اشاك فوا ندخلوه الكونجيلاتور لو ريفريجيراتور، راح يشد لنا الوقت. اذا كانوا عندك ضياف راح يجوا غادي من داك، دو بريفيرونس توجديه نهار من قبل، باسكو راح يشد لنا كوميم شويه تاع الوقت. هو ماشي خدمته اللي صعيبه، وانما لو فات تاع اشاك فوا نحطوه في الريفريجيراتور ونخرجوه هو اللي يشد الوقت. هنا كيما تعرفوا لاستوس تاعي توجور نحب نلصق لو بابي تاعي في السنيوه، يبقى نحط له شويه تاع لا كريم ولا شويه تاع لاباري اللي خدمتها. جو في ديمولي مون غاتو ونحطو يبرد، باسكو ما لازمش نخدم به سخون. كيما على بالكم لا موس ما لازمش يكون عندها كونتاكت مع السخانه، سينو راح تطيح لكم. اون اوتر استوس، اذا ما حبش لو بابي يتنحى لكم لو بسكوي، ما تصعبوش معاه باش ما يتكسر لكمش. كيما شفتوا يدي انا ديتهم شويه بالماء ودرت فوقه هكا غير شويه ماء، هذاك لو كونتاكت هو اللي راح يخلي لو بابي تاعكم سو ديمول رابيدمون اي فاسيلمون. وانا لهنا كان سخون سخون حتى كان فريمون غير كيما خرج من الفوق، على بها ما تسمع ما قدرتش نحيه كوريكتومون. مي بون كيما كنتو تشوفوا له راه يخرج، مي ما تحرقليش، سي جوست il a pris une bonne couleur، بصح ما تحرقليش، جا او كونترير جا هايل. Maintenant je vais fabriquer هذيك la couche de croustilles اللي راح نديرها في لو غاتو تاعي. هادوما سي دي كريب دانتيل نلقاوهم في لي كونط سورفاس في الكوميرس. حكمت اون كويير تاع لا باتا تارتيني ولا نوتيلا ولا سكو وزافي على ميزون، وحكمت معاها لا كريب دانتيل فتتها. راح ندير جوست اون بيتيت كوش تري فين في لو غاتو تاعي باش كي ناكل جو في تروفي لا موس لو كروستيلون اي لو بسكوي. اذا ما عندكمش اذا ماشي متوفر قدامكم هاد لي كريب دانتيل، عليكم غير ديروا شويه سبيكيلوز. لهنا كيما شفتوا البنات بعد ما دخلت لا كريم تاعي في لو ريفريجيراتور شدت روحها، وبعد ما بردت شويه هذيك الشوكولا اللي دوبتها باسكو بالك ديروها سخونه راح تطيح لكم لا شونتيي. عاود جبتهم راني نقسم في لا كريم شونتي تاعي، نص درتها في لو شوكولا ولي ونص درتها في شوكولا نوار. كيما قلت لكم توجور شوكولا ولي لازم تكون لا كونتيتي تاعو اكثر من شوكولا نوار، باسكو هو اللي راح نديروه كوم مولاج. والشوكولا نوار il va être juste هكا تبقى برك. نغلفوا مليح هاد لي بول تاعنا ونعاودوا ندخلوهم لو ريفريجيراتور بوندون مينيموم 1 اور ولا 2 اور. بعد ما تبرد لي لاموس الشوكولا تاعي، راني جبت لو مول تاع لي ميني بوش. هاي لاموس تاعي شوفوا كيفاش بردت تري بيان. دوك نبدا نحكم نعمرها في لو مول تاعي، سيو دخلوا لي بوردور مليح باش ما يجيكمش دي ترو ولا دي كرو. وخلوا قيس اون كويير سوب باش مع الاخر اذا احتجنا كما حنا نقولوا نشبحوا ولا جوست باش نرقعوا وما تكونوا خليتوا شويه تاع la mousse. Je sais pas ce que vous avez fait attention, pardon les filles. Anna, j'ai pas bien mélangé la mousse مع le chocolat liquide parce que نحب يجيني هاد la couleur بيضة بالمارون. C'est voilà, c'est juste باش يبانوا لي التبقات. دوك بعد ما نعمر لو مول تاعي راح نحطو في لو كونجيلاتور ماشي لو ريفريجيراتور، لازم نحطو في الكونجيلاتور باش يجمد لي، باسكو بعد هاد لاكوش راح ندير شوكولا نوار باش من بعدا ما تخلطليش، سي تري امبورطون. هنا راح نعاود نوري لكم لي كريب دونتيل باش تشوفوه مليح. اذا ما عندكمش فو بوفي لو رومبلاسي افيك دي غوفريت ولا سبيكيلوز يجي تاني القرمشه تجي مليحه. هنا باسكو شفت لا كونتيتي شويه خصتني، سي بور سا زدت لا تروازيام بار، زيد فتتها هكا باش يجيني بيان لو كروستيون في فمي كي ناكل لو غاتو تاعي.
هنا شوفوا لا موس الشوكولا نوار تاعي كيفاش راهي جامده غير باغاغ اغاغ، كنت دايرتها غير في لو ريفريجيراتور. حتى ما قدرتش نخدم بها، حتى راني نسخنها شويه. هنا راح ندير هذيك الطبقه الرقيقه تاع شوكولا نوار. دوكو واش درت مع الاول؟ درت شوكولا ولي، دخلتها لو كونجيلاتور باش تنشف لي، خرجتها. راح ندير الطبقه تاعي تاع شوكولا نوار. اذا زعما باغ اكزومبل درتو شوكولا بلون، كنتو قادرين اونتر شوكولا نوار اي شوكولا ولي ديروا هذيك الطبقه تاع شوكولا بلون، يجي بزاف شباب. الوغ فوق لو شوكولا نوار واش راح ندير؟ راح ندير هذيك الطبقه تاع لو كروستيون، ومن بعد كي نحكي ندير طبقه رقيقه برك. واش راح ندير؟ راح نحط هذاك لو بسكوي اللي طيبته، نحكم لو بسكوي نقطعو ابي بري قد لو مول تاعي باش يجوني دي ميني بوش. نسيا هكا نقطع مستطيلات نحطهم، ومن بعد ندخلو لو كونجيلاتور مينيموم 4 heures. انا جافي با ترو الطون، دخلته موان دو 4 heures. دوك تشوفوا كون جو في ديمولي، كاين اللي يجوني شابين، كاين اللي ما جمدوليش بيان. مينيموم 4 heures. راح تقولوا لي البسكوي هذاك راح يجمد، راح نقول لكم ماهوش رايح يجمد. دخلوه 4 سوايع مينيموم، اونتر 4 و 6 سوايع راح يجيكم كي دي كونت vous allez le démouler ça va être juste parfait. alors نعاودو انصومبل. درنا هذيك لاكوش الشوكولا واللي هي الاولى في لو مول تاعنا، ومن بعد درت هذيك الشوكولا نوار، ومن بعد درت هذيك الطبقه تاع لو كروستي، ودوكا راني نحط في لو بسكوي تاعي اللي طيبته. راكو تشوفوا راني نعاود نغلف. سي بور سا قلت لكم اذا خلوا شويه الشوكولا هذيك لاموس باش تشبحوا بها من الفوق اذا خصتكم. ومن بعد ندخلوا لو تو لو كونجيلاتور بوندون 4 minutes 4 minutes باردون بوندون 4 heures. بعد ما نغلفوا مليح ونزيروا عليه مليح باش يجمد تري بيان. كي نخرجوه راح ندوبوا شويه شيكولا باش نشبحوه من الفوق. تقدروا تزيدوا من بعد من الفوق كي تشبحوه كامل، كي تحطوا الشوكولا بعد ما تذوبوها تدفقوا عليه هكا باش يجي شباب. قادرين نديروا ان غلاساج ميغوار، بصح انا اكتفيت ذوبت غير الشوكولا. هنا كيما راكم تشوفوا فريمون كان الليله تما خليته في لو كونجيلاتور. تقدروا من الفوق تشبحوه افيك دي زامون ديفيلي، شوكولا رابي، كيما انا شبحته غير بلا كريب دونتيل. ولا عندكم تشبحوا بها، واذا درتوا ان غلاساج ميغوار vous pouvez le laisser هكذاك. شوفوا هنا جي كومونسي على لو ديمولي كيما قلت لكم، ما خليتوش بزاف. كاين اللي يصفولي كاين اللي لا، مي سيتي با ميشون باسكو بعدا غلفتو بالشوكولا هذيك الطيبه. هنا جيساي جوست دو لو ديتايي باسكو كان كي كونجيتو كانوا تعرفوا الشيكولات سو ديبورد ان تي بو. جيساي جوست دونلفي هذيك الزياده باش يجوني لي ميني بوش تاعي شابين. جيسبر شرحت مليح. سي ديليس زعما قد حكيت لكم عليه البنه تاعو وحدها. سي ديليس سورتو كي تمدوه فخي بارد جايه لاموسي داخل لو بسكوي، ولا غير زعما كما حنا نقولوا السيور وماكمش رايحين تنمو. سور سو نقول لكم نتلاقاو في لا فيديو ما ديال. تهلاو لي بروحتكم، سلام.